اللهم اجعل يوم عرفة يوما لغفران الذنوب وقضاء الحاجات وتفريج الكربات ورزق الخيرات وقربك يا رحمن. اللهم في يوم عرفة نسألك قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا ورزقا واسعا وقبولا في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من العتقاء في يوم عرفة ومن السعداء في الدارين، واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا. اللهم إني أسألك في يوم عرفة أن تيسر لي كل أمر صعب، وأن تفتح لي أبواب الرحمة والبركة، وأن تكتبني من الصادقين. اللهم اجعل دعائي في يوم عرفة لا يرد، وارزقني فيه ما تتمنى النفوس وتقر به العيون. اللهم تقبل حج الحجاج وسهل سبلهم واحفظهم في رحلتهم، وارزقهم حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا، وردهم إلى أهلهم سالمين غانمين، واجعل ما أنفقوا في سبيلك زادا إلى رضوانك ودرجات الجنان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم هذه أيام عظيمة فضلتها ورفعت قدرها وأقسمت بها في كتابك، فاجعل لنا نصيبا في كل خير فيها، وارزقنا فيها ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا فيها من المستغفرين بالأسحار، ومن المقيمين للصلوات، ومن المبتهلين بالدعاء، ومن المتصدقين، ومن الذين تقبلت أعمالهم ورفعت درجاتهم. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم اجعل عيدنا عيدا مباركا مليئا بالرحمة والفرح والمغفرة، واجعلنا فيه من المقبولين المفلحين، وسعدنا فيه بذكرك، وفرحنا بطاعتك، وارزقنا فيه عتق الرقاب وقبول الأعمال والقرب من أحبتنا في الدنيا والآخرة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وكل أرض يقاتل فيها الظلم والعدوان، وكن معهم بنصرك وعزك وتأييدك، وارفع القهر والعدوان عنهم، واخذل من ظلمهم، وارزقهم الصبر والثبات والنصر والتمكين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. نحمدك ونستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك، ونثني عليك الخير كله. نشكرك ونكفر من يجحد نعمتك. اللهم أنت نور السماوات والأرض، أنت الرحمن الرحيم، أنت الملك القدوس، أنت السلام، أنت الغفور الرحيم. نبوء إليك بذنوبنا فاغفر لنا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة تفوق كل صلاة وتفوق الخلائق في كل لحظة ونفس، عدد ما وسعه علمك وملء سماواتك وأرضك. اللهم اجعلنا من الذين يتبعون سنته ويسلكون طريقه ويحشرون في زمرته ويرضون من حوضه ويسكنون معه في فردوسك الأعلى. اللهم هذه أيام عظيمة فضلتها ورفعت قدرها وأقسمت بها في كتابك، فاجعل لنا نصيبا في كل خير فيها،
وارزقنا فيها ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا فيها من المستغفرين بالأسحار ومن المقيمين للصلوات ومن المبتهلين بالدعاء ومن المتصدقين ومن الذين تقبلت أعمالهم ورفعت درجاتهم. اللهم ارزقنا في هذه الأيام رزقا حلالا طيبا واسعا تغنينا به عمن سواك، واجعل قناعتنا فيما رزقتنا وبارك لنا فيه، واجعلنا من الشاكرين، وارزقنا رزقا لا فقر بعده ولا حاجة تضلنا ولا دينا يحزننا، وافتح لنا أبواب رزقك من حيث لا نحتسب. اللهم اقض حوائجنا ظاهرها وباطنها، وقربنا من كل خير وابعدنا عن كل شر، واجعل حاجاتنا مقضية ورغباتنا مرضية ومطالبنا مسرورة، وفك كروبنا وسد دين المدينين، واشف مرضانا وارحم موتانا، واجعل لنا من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ومن كل عسر يسرا. اللهم ارفع البلاء عن المساكين، وأطعم الجائعين واكس العارين، واكف المقترين، وكن للمهجرين والمضطهدين نصيرا ومعينا، وجاز كل من أعان المعوزين وبذل في سبيلك ماله ووقته. اللهم تقبل حج الحجاج وسهل سبلهم، واحفظهم في رحلتهم، وارزقهم حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا، وردهم إلى أهلهم سالمين غانمين، واجعل ما أنفقوا في سبيلك زادا إلى رضوانك ودرجات الجنان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وكل أرض يقاتل فيها الظلم والعدوان، وكن معهم بنصرك وعزك وتأييدك، وارفع القهر والعدوان عنهم، واخذل من ظلمهم، وارزقهم الصبر والثبات والنصر والتمكين. اللهم اجعل عيدنا عيدا مباركا مليئا بالرحمة والفرح والمغفرة، واجعلنا فيه من المقبولين المفلحين، وسعدنا فيه بذكرك، وفرحنا بطاعتك،
وارزقنا فيه عتق الرقاب وقبول الأعمال والقرب من أحبتنا في الدنيا والآخرة. اللهم أصلح أحوال المسلمين واجمع كلمتهم ووحد صفوفهم وارفع عنهم الفتن والفرقة وارزقهم الهدى والتقوى والصلاح واحفظهم من كل سوء واجعلهم قدوة للخير ومصداقا لرحمتك في الأرض. اللهم اختم لنا بالسعادة واجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله واجعلنا في جوار نبيك في جنة الفردوس واجعل هذه الأيام سببا في مغفرتنا وعتق رقابنا من النار. آمين يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.